مرحبا بكم. شو نشوفوا في الفيديو هذايا l'application sur les ondes progressives. نبداو l'exercice رقم 1. L'extrémité A d'une lame vibrante est animée d'un mouvement rectiligne, sinusoïdal, vertical, de fréquence n égale à 100 Hz et d'amplitude A égale à 2 10 puissance moins 3 mètres. On attache en A une corde horizontale de 1 mètre de longueur dont l'autre extrémité est fixée à un dispositif d'amortissement. Dispositif d'amortissement. Le dispositif d'amortissement est pour empêcher la réflexion d'avoir lieu باش l'onde ما ترجعش. خاطر لو كان ترجع ما عادش عندنا onde progressive. L'onde progressive c'est une onde qui se propage à partir de la source dans un milieu ouvert. وإلا نقولوا milieu illimité يعني ما ترجعش بكل. Une onde progressive se propage le long de la corde avec une célérité V égale à 20 mètres par seconde. L'origine des temps est choisie l'instant où A quitte sa position d'équilibre dans le sens des élongations croissantes. ريت الولاد راهو هنا هام على الاخر معناها لينونسي وقت نبداو نقراو كلمه l'origine يعني كلمه اوريجين الولاد شنو هذا وكيت ريتو A quitte sa position d'équilibre. كلمة position d'équilibre هامة vers les élongations croissantes هامة جدا تشوفوا بعد شنو معناها المفعول متاعها. La première question, établir l'équation horaire du mouvement de A. ايش قال لنا هو؟ ديجا الولاد عندنا ال A est un mouvement يعني est animé d'un mouvement rectiligne sinusoïdal. برا نكتبوا معناها l'équation d'un mouvement rectiligne sinusoïdal. Voilà. Donc, YA s'écrit A sinus oméga T plus phi de A. A est l'amplitude. أواني الولاد عندنا في l'énoncé 2 10 puissance moins 3 mètres. والأوميغا نعرفوها d'après le cours هي 2 pi fois la fréquence وإلا 2 pi sur T. هذه يعني la définition de la pulsation. بارا نحطوها الولاد en relief. Bien sûr هذوما حويجات ما يلزمكمش تنساوها. تويكا البروبليم وين؟ Le problème, c'est un point très important. Je vais en relief باش نقولوا ردوا بالنا وقت اللي يجي باش نلوجوا الفي دو ا. الفي دو ا ديما وقت اللي نرجعوا الاولاد نرجعوا للكونديسيون انيسيال الكلمات اللي سطرناهم بالاحمر. à l'origine des temps. اش معناها l'origine des temps؟ يعني تي ايجال 0 اوميغا فوا تي تولي هذايا 0. à quoi est égal y؟ شد عندك y قال لك quitte sa position d'équilibre dans le sens des élongations croissantes. أولا position d'équilibre. اش معناها position d'équilibre؟ معناها y égale 0. ريتوا الولاد y égale أولا a مش نعمل هنا a sinus مش نعوض هنا t par 0 تولي لي sinus في دو a داكوردو égale à 0. أيوه. اور الولاد سينوس في دو ا ايجال 0 الان عمري ما تكون 0 معناها في دو ا ايجال 0. ايش معناها في دو سينوس في دو ا ايجال 0؟ معناها في دو ا اما تكون صفر 0 والا تكون بي. داكور اما 0 والا بي. ترى نكتبوا الكلام هذايا فوالا. دونك الفي دو ا اما 0 راديون والا الفي دو ا البي راديون. تو الولاد كيفاش باش نختاروا هنا اما صفر والا بي؟ نرجعوا للكلمه الثانيه اللي قال لي دون لو سونس دي زيلونغاسيون كرواسونت. اش معناها دون لو سونس دي زيلونغاسيون كرواسونت؟ معناها لا فيتيس à la date t égale à 0 مش يكون بوزيتيف. داكوردو لا فيتيس à la date t égale à 0 مش يكون بوزيتيف. برا نكتبوا معناها ليكسبرسيون دو لا فيتيس. فوالا الولاد نذكركم la définition de la vitesse ou la dérivée de l'élongation par rapport à t, la dérivée de y par rapport à t, la dérivée de ya هذه je multiplie par oméga donc a oméga cosinus, la dérivée de sinus ou cosinus. C'est la vitesse instantanée, la vitesse à chaque instant. وبعد نجيو la vitesse v0 الولاد ريتو v0 de a. ايش معناها في 0 دو ا؟ معناها على دات تي ايجال 0 عوضنا تي بار 0 تولي لي ا اوميغا كوسينوس في دو ا سوبيريور ا 0. هو قال لي فير لي زولونغاسيون كرواسونت. ايش معناها؟ معناها لا فيتيس اي بوزيتيف. بما انه الولاد ثبتوا معايا مليح بما انه الا بوزيتيف والاوميغا بوزيتيف دونك الا اوميغا بوزيتيف ما معنى ذلك؟ معنى ذلك كوسينوس الفي دو ا مش يكون بوزيتيف. اور الفي دو ا اذا تكون صفر الكوسينوس ايجال 1 بوزيتيف واذا مش تكون بي كوسينوس دو بي موان 1 دونك انا مش ناخذ الفي دو ا ما ينجم يكون الا 0. دونك نكتبوا هنا
دونك الولاد كما قلنا كوسينوس دو بي ايكال موان 1 انفيريور ا 0 ا روجيتي ما يصلحليش خاطر انا نحب الفيتاس يكون بوزيتيف، ريتو نحب الكوسينوس في دو ا يكون بوزيتيف، كوسينوس 1 كوسينوس 0 ايكال 1 بوزيتيف، دونك هذا اللي باش ناخذوه في دو ا ايكال 0، ما عليا الا نمشي للايكغيك ا ونعوض كل تيرم لقيناه بار سا. فوالا ايكغيك ا الA هو هذه قلنا 2 10 puissance moins 3، الأوميغا عملنا لها كالكول 200 بي فوا تي، والفي دو A إيكال 0 عوضناها بار 0، هذايا الإيكغيك الA. بيان سور لو موفمون دو لا سورس ولاد تبدا لنا على دات تي إيكال 0 معناها منذ البداية. باهي نمشيو نقراو الكاستيون الثاني. أيوا هاو نجاو تو هذوما لي كاستيون الكلاسيكيين العاديين. بعد ما اهتم بالسورس الأولاد اش قال لي؟ قال لي établir l'équation horaire du mouvement d'un point M situé à x égale 30 cm de A. وبعد قال لي représenter la sinusite des temps correspondante. D'accord. باهي à quoi égale ym. باهي اي الولاد ترى هذه مع بعضنا باش نذكروها ديمونستراسيون موجوده في الكور، لكن احنا مش نذكروها مع بعضنا على خاطر في بعض الحالات يطلبوها الديمونستراسيون هذه، وزاد هذه مش تكون محفوظه حافظينها. باهي ym على دات تي مش تكون إيكغيك أ على دات تي موان تيتا. خلينا نتفاهموا علاش الموان الولاد هنا، خاطر احنا نعرفوا لو بوان ام توصل لها لوند افيك ان روتار بعد، يعني بعد ما خرجت من الأ مش توصل لها بعد شويه. وشنو التيتا؟ هو الوقت الكافي لو طون نيسيسير بور كو لوند كيف خرجت من السورس توصل للبوان ام. معناها شنو هي التيتا هذه؟ التيتا هي راهي اكس ام على الفي سي لا فيتيس دو بروباغاسيون دو لوند. باش نمشيو ايكغيك ام تو باش نلقاوها نمشيو للايكغيك ا ونعوضوا تي بار تي موان تيتا. احنا مش مقبل مو قلنا ا سينوس اوميغا تي بلس في دو ا توش تولي اوميغا تي موان تيتا. نحينا هالبارونتيز هذايا اوميغا تي موان اوميغا فوا تيتا بلس في دو ا، رغم اللي احنا مقبل في دو ا لقيناه زيرو. مش نحب نعمل لابليكاسيون نيميريك جوست على فان باش ناخذوا الموديل جينيرال الاولاد نتاع ليكواسيون نتاعنا. بون هنا تقعد اوميغا تي، شوف الاوميغا هي 2 بي على تي والتيتا هي اكس على في. شوفوا باش نذكركم التي فوا في هي لامدا، التي فوا في هي لا لونغور دوند، ولهذا هذه سي ليكواسيون دو لوند بروغريسيف. ريتوا الاولاد قداش فما من فاريابل، فما تي وفما الاكس. اللي كان فاكسينا الاكس كيما اليوم قال لي اكس ايكال 30. اش معناها فاكسينا اكس؟ معناها اون ا شوازي ان بوان ام دو ميليو الاستيك، فهمتوا؟ والفاريابل شو لنا الطون. داكوردو. ولا كان نحبوا نعملوا طله اون دات تي دوني، شنو اموره معناها الكورد الكل وقتها اون فيكس تي اي اون في فاريي اكس، وقتها الكورب اللي نلقاوها تتسمى سينوزويد ديزيسباس. بالنسبه لنا احنا الاولاد اليوم يعني في السؤال هذايا اكسكيوز اش قال لي ايكغيك ام، يعني انا تويكا ما عنديش نيمبورت كيل اكس. اش عندي؟ عندي اكس ريتوا، عندي اكس ام وتولي هنا ريتوا ايكغيك دو ام، والفاريابل نتاعي سي بيان لو طون تي. ما عليا الا توش نمشي ونعملوا باش نعوض الاوميغا اللي لقيناها مقبل 200 بي ونعملوا الكالكول. عندي اللامدا وعندي الاكس ام، هنا اللامدا انا عندي الفي وعندي التي دونك وعندي الفي دو ا اللي هي زيرو. نمشيو نعوضوا كل تيرم بار سا فالور. فوالا دونك لو كالكول دو لامدا تساوي في فوا تي. فورمولات هذوما نبداو حافظينهم الاولاد. ايكال في على ان، خاطر التي هي ان سور ان. عندنا 20 متر بار سكوند على صون نلقاو 0.20 معناها 20 سنتيمتر هي لامدا. الاوميغا عملناها مقبل هي 2 بي ان والا 2 بي سور تي كيف راديون سكوند موان 1، والفي دو ا لقيناها مقبل. دونك ما علينا اللي نمشيو هذوما الكل نعوضوهم هنا الاولاد. شوفوا شنو نلقاو كيف نعوضوهم. دونك الاولاد وحيده نعوضوا باش ما نغلطوش في الكالكول. ا سينوس هو اللي نعوض هنا الاوميغا 200 بي موان 2 موان 2 بي. شوف الاكس اللي هي 30 على 20 30 سنتيمتر على 20 سنتيمتر ولا 0.30 متر على 0.2 كيف. دونك بلس 0 اللي هي الفي دو ا. هنا الاولاد شوفوا نلقاو 3 بي، ونعرفوا بيان سور لا فونكسيون سينوس اي بيريوديك دو بيريود دو كابي نحيو 2 بي هنا تقعد لي بي. دونك زاد الاولاد هنا موان بي ولا بلس بي سي اكزاكتومون لا ميم شوز. داكوردو. هذه هي ليكواسيون. نزيد نعوض الأ بار 2 10 بيسونس موان 3. لكن رد بالك الولاد إيكغيك ام راهي ما تبداش الموفمون نتاعها تي إيكال زيرو. إيكغيك ام تقعد تستنى حتى توصل لها لونت. قداش تقعد تستنى؟ تقعد تستنى تيتا اللي هي اكس على في. فوالا كيفاش نجموا نكتبوا معناها الكتيبه معناها النهائيه واللي تكون محترمه جدا.
Voilà l'ولاد. L'équation اللي لقيناها هواني هذه elle est valable que lorsque t supérieur ou égal à θ و lorsque t موجودة ما بين الصفر وبالتيتا y m égale à 0 معناها m est encore immobile قاعدة تستنى حتى لوند توصل لها. باهي الكيستيون بي الولاد قال لي؟ قال لي هنا représenter la sinusoïde du temps correspondante. شنو هي السينوزويد دو temps الولاد؟ السينوزويد دو temps معناها y m égale f de t. داكوردو؟ شوف الولاد هنا مش نذكاو طريف اما تمشي تعمل ريبريزونطاسيون نتاع هذه نتاع ليكواسيون هذه وبعد تفسخ لا بارتي دو لا كورب كي كوريسبون ا تيتا، والا نمشيو نلوجو نعملو الكالكول نتاع تيتا وبعد لو بوان ام va reprendre le mouvement de la source. معناها الام مش تتبع السورس بالضبط، لكن السورس تبدا ا تي ايغال ا زيرو ولو بوان ام الاولاد تبدا ا بارتير دو تيتا. داكوردو؟ فوالا اول حاجه نعملوها. اول حاجه مش نعملوها مش نحضر انا مش نقول تيتا قداش فيها من بيريود، وتو تفهموا علاش الاولاد. شوف التيتا قداش فيها من بيريود. شوف ايش عملنا الاولاد. عملت التيتا على تي. التيتا شنو هي؟ اكس ام على في، وعندي هنا تي في فوا تي. في فوا تي هي لامدا، سو كو ريفيان افير اكس ام على لامدا. اكس ام 30 سنتيمتر ولامدا 20 سنتيمتر، دونك 1.5 يعني التيتا تساوي 1.5 سنتيمتر. شنو نعملوا الاولاد؟ هنا نحضر التيران نتاعي. اش معناتها تحضر التيران؟ نحضر لاكس نتاعي، لاكس دي طون، ونمشي نخلي التيتا. ريتو كيفاش ولاد؟ هنا نجم نعمل كيما هكا. شوف انتو هنا هذايا نحضر الاولاد، نحضر داكوردو. بعد فوا نجي الاولاد نعمل التيتا. التيتا شنو هي التيتا نتاعي؟ التيتا هي 1.5 مثلا، تبدا لهنا هذه التيتا، دونك هذايا يكريك وهذايا اكس. داكوردو الاولاد؟ باهي نجي دونك هذه تيتا، معناها الان مش تبدا تو الموفمون نتاعها، مش تتبع السورس، مش تعاود نفس الشيء اللي عملته السورس على داتو تي ايغال زيرو. السورس في التي ايغال زيرو اش عملت؟ البار دو لاكيليبر افيك اون فيتيس بوزيتيف، يعني تطلع الفوق، دونك الام باش تعمل كيما هكا. فوالا هذه لو بوان ام الاولاد. ريتو؟ اي ركزوا معايا طريف برك. تو انا وقت اللي نخزر الاولاد نخزر للايكغيك ام ونلقاها الام بدات من الصفر فير لو، نستنتج اللي سامحوني هنا الاولاد، هنا تي مش اكس، يعني وقت اللي تي ايكال زيرو السورس بدات الموف نتاعها فير لو كيما هكا زاده. ريتو؟ يعني وقت اللي نخزر انا الموفمون نتاع الام بدات من الصفر فير لو، نستنتج اللي الفي نتاع السورس الفي دو ا ايكال ا زيرو. لو كان السورس بدات من الصفر فير لو با، حتى لو بوان ام تبدا من زيرو فير لو با. معناها المنظر نتاع الايكغيك ام هو يوحي لك اكوا ايتيغال لا فاز انيسيال دو لا سورس. باهي تراه نكتبوها منظمه شويه الاولاد احسن من هكا. فوالا الاولاد شوف اش عملنا هنا. سطرنا واخترنا 4 كارو الاولاد، 4 ديفيزيون بور اون بيريود. هاكا عندنا احنا 1.5 بيريود، معناها هذا بكل تيتا. يعني السورس نتاعنا الاولاد بدات في الصفر، السورس بدات في الصفر ولو بوان ام قاعده تستنى. يعني هذه شنو هي؟ هذه ايكغيك ام. الام قاعده تستنى ابري تيتا. هو هذا تيتا. هاكا عملنا يعني 4 كاروات وبعد 2 كاروات، يعني 1.5 بيريود. وريتش عملت هنا البيريود الان بدات الموف كيما بدات السورس بالضبط، يعني من الصفر فير لو. معناها لو كان نحب انا نلوج ايكغيك اس الاولاد ما عليه الا ايكغيك اس، نجي لهنا ونبدا نطلع كيما الان، والا نعمل تو سامبلمون اون ترانزاسيون ايكغيك اس. ريتو ايكغيك اس نلقاها كيما هكا ايكغيك اس، هوني كيما هكا ايكغيك اس. ريتو؟ يعني نفس الشيء الاولاد، باش تلقاها نفس الشيء. داكوردو؟ ايكغيك اس تطلع تهبط وتواصل. دونك هذه ايكغيك ام ايكال اف دو تي تتسمى الاولاد لا سينوزويد دي طون. داكور؟ باهي نمشيو نقراو السؤال اللي بعده. دونك بوتي سي déterminer les dates pour lesquelles le point M passe par la position d'abscisse y égale, bon, d'ordonnée, hein, y égale A sur 2 vers les élongations décroissantes. احنا نقولوا abscisse خاطر هي الموفمون ريكتيلين الاولاد، ها راهي لو موفمون هي ريكتيلين. باهي vers les élongations
ديكرواسونت. تو فما كلمه نهتموا بها شنية هي عندي هنا y égale a sur 2 وكلمه الاولاد vers les élongations décroissantes. ريتوا vers les élongations croissantes معناها la vitesse est positive, décroissante la vitesse est négative. D'accord. والفيتيس هو la dérivée de y par rapport à t. دونك نكتبوا y m اللي لقيناها مقبل ونحطوها égal à a sur 2. باهي دونك y m égale à a sinus oméga t moins pi قال لي هو égal a sur 2. ها كتبت a sur 2. جو سامبليفي par a sinus oméga t. الاوميغا هي 200 بي نتا مقبله moins pi égal à 1 demi. ايوه تردوا بالكم الاولاد شويه تريغونومتري. نعرفوا شكون هو اللي عنده 1 demi سينوس، اما البي سور 6 بلس 2 كا بي والا 5 بي سور 6 سور 2 كا بي. علاش؟ هذه رولاسيون ماتيماتيك راكم تعرفوها والا نذكرناكم بها اللي ديما سينوس اكس ايجال سينوس بي موان اكس. ريتوا الاولاد الاكس والبي موان اكس مثلا داكور، يعني مثلا 30 والبي الا البي سور 6 والبي الا بي سور 6 يعني 5 بي سور 6 تلقى عندهم الاولاد نفس السينوس لكن عندهم دو كوسينوس دو سينو كونترير. ريتو مثلا هذايا الكوسينوس نتاعو بوزيتيف، هذايا الكوسينوس نتاعو نيجاتيف. ايوه تو عندنا احنا دو بوسيبيليتي الاولاد، دو بوسيبيليتي داكوردو. اش ناخذ؟ يا ندرا مش ناخذ البي سور 6 ولا 5 بي سور 6؟ نرجع تري في الفوق الاولاد. اش قال لي؟ هاو هنا اش قال لي؟ قال لي فير لي زيلونغاسيون ديكرواسونت. اش معناها فير لي زيلونغاسيون ديكرواسونت؟ معناها مش ناخذ اللي تعطيني اون فيتيس نيجاتيف. اش معناها الكلام هذا؟ نحاول نكتبوه. باهي الاولاد لا فيتيس هو قال لي فير لي زيلونغاسيون ديكرواسونت معناها لا فيتيس اي نيجاتيف. اور لا فيتيس هو شنو؟ لا ديريفي دو ايغريك، لا هنا جو مكسكوز، لا ديريفي دو ايغريك بارابور ا تي الاولاد مش بارابور ا اكس ايغال ا اوميغا كوسينوس اوميغا تي. هاك تعديت من السينوس للكوسينوس اوميغا تي موان بي باش نحبوه نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ خاطر هو قال لي في لينونسي فير لي زيلونغاسيون ديكرواسونت. دونك مش ناخذ هذايا البي سور 6 عندها ان كوسينوس الاولاد، شوف عندها ان كوسينوس بوزيتيف، وهذه ايش عندها؟ عندها ان كوسينوس نيجاتيف. انا مش ناخذ اللي عنده كوسينوس نيجاتيف، نوليو ناخذوا الوحده الثانيه، هذه رولاسيون ثانيه الاولاد ونطلعوا منها نجبدوا منها التي. اون اوبتيان فوالا الاولاد اوميغا تي موان بي. قلنا باش ناخذوا 5 بي سور تي. وحيده وحيده نعملوا في الكالكول ما نتعجلوش باش ما نغلطوش. هز البي الموان بي الغادي تولي بلس le pi, هاك بي بلس 5 بي سور 6 بلس 2 كا بي. رجعناه ميم دينوميراتور تولي 6 على 6 6 بلس 5 تولي 11 بي سور 6 بلس 2 كا بي. وهنا عوضت الاوميغا بار 200 ما عليا الا الاولاد جو ديفيس بار 200 بي باش نلقى التي. داكوردو هنا نعملو اون ديفيس بار 200 باش مش نلقاو لو تي. فوالا الاولاد وقت اللي اون سامبليفي بار شفت هنا on simplifie par pi, d'accord, ou on divise par 200, نلقاو 0.91 10 puissance moins 2 plus 10 puissance moins 2 k. لكن الولاد ردوا بالنا هنا، ردوا بالنا التي مش ناخذوا كيلك سوا لا فالور دو تي. الولاد التي هم مش نكتبوها اون ريليف. الولاد التي يلزمها تكون سوبيريور او ايغال ا تيتا، والتيتا اللي هي شنية؟ تيتا اللي هي 1.5 تي. مالها؟ خاطر من قبل التيتا لو بوان ام مربع ايديها تستنى داكور. والتيتا اللي هي والتي اواني نلقاوها 1.5 فوا 10 بيسونس موان 2 سكوند، خاطر التي هي 1 سور 100 معناها 10 بيسونس موان 2 الاولاد. هذه التيتا. دونك يلزمني نحصر الكا سو كي بيرمي دو دير فوالا الاولاد التي. دونك التي هذه سوبيريور ويغال ا تيتا. on simplifie par كما تلاحظوا الولاد بار ريتو هنا on simplifie par 10 على puissance moins 2 وتقولوا لي هنا الكا تولي نهز الغادي تولي 1.5 إلا 0.91 الكا سوبيريور ويغال à 0.59 وبما أنه الكا est un entier appartenant à z متنجم أكبر من 0.5 معناها 1 2 3 4 etc. دونك هذا لا بروميير فوا il passe la première fois la deuxième fois la troisième fois etc. دونك نشوف الكاستيون اللي بعده.
Alors, troisièmement, petit a, représenter l'aspect de la corde à un instant de date t0 égale 0,02 secondes. توريتوا الأولاد البرانسيب مقبل y لقينا فيها دو فاريابل اما t والا الاكس. مقبل on a fixé x. دونك اهتمينا بان سول بوان دو ميليو الاستيك. وتويك اش نعملوا؟ مش نحبوا في لحظه معينه ان انستون دوني اللي هي 0 سكوند نحبوا نشوفوا توت لا كورد شنو اموره. تخش علينا مش ناخذوا مصور الاولاد ومش نصوروا الكورد في كل لحظه هيك. الفاريابل نتاعنا مش يولي لنا، مش يولي الفاريابل الاولاد اكس. بون هنا سهل ياسر الاولاد زاده نعملوا طله ونشوفوا لا كورد وين يعني لوند وين وصلت في كل لحظه هيك. سكون ابيل لو فروندوند. اون فا شيرشي لو فروندوند. اون كالكول لو فروندوند. ايوه الاولاد تراه وحيده وحيده. عندنا اكس اف هذه لابسيس دو فروندوند يعني على دات تي ايكال 0 وين وصلت. مو احنا قلنا لوند سو بروباج افيك اون فيتيس كونستانت. دونك في فوا تي 0. مش نحب نعرف الاكس اف كيما مقبل حبينا نشوفوا التيتا قداش فيها من بيريود غران تي. تو مش نشوف الاكس اف قداش فيها من بيريود سباسيال للامدا. نعملوا رابور اكس اف على لامدا. الاكس اف اللي هو في فوا تي 0. تشوفوا علاش نعملوا في الشيء هذا مسهلوا ياسر الامور. هنا في فوا تي جو سامبليفي الاولاد. تشوفوا هنا اون سامبليفي بار في. اش قعدت لي؟ قعدت لي تي على يعني تي 0 على جران تي وال 1 سور تي هي الفريكونس خاطر احنا عندنا الفريكونس. تولي تي 0 هي 002 تولي هنا ملتبلي بار لا فريكونس اللي هو 100 نلقاو 2. ما اش معنى الكلام هذايا؟ معناها الاولاد ايوا اكس اف تساوي قداش 2 لامدا. معناها لوند مشات لنا على دات تي ايكال 002 سكوند مشات لنا 2 لامدا. داكوردو. شوفوا الاولاد شنو نعملوا هنا سهل على الاخر كيما مقبل. نحضروا التيران تاعنا. شنو التيران تاعنا الاولاد؟ هذايا تو هنا رد بالك هنا اكس وهذه شنيا؟ هذه ايكغيك. داكوردو. مش نحضر انا بار اكزومبل. شوف نحضر بار اكزومبل فوالا مش نحضر التيران تاعي. مش ناخذ 4 كارو بور اون بيريود. هذه بيريود. هذا الاولاد ريتا. هذا شوف 1 2 3 3 4 هذه لامدا. هذه 1 2 3 4 هذه لامدا. باهي. دونك هذه الفروندوند. داكوردو. شوف شنو نعمل الاولاد هنا. مو هذا الفروندوند. دونك الكورد هذا اللي يعني 2 لامدا لقينا اكس اف. معناها هنا لا كورد اي اونكور ايموبيل. هنا لي بوان الكل الاولاد يستناو. كل يستناو لي بوان هاك. ودونك نحط هنا الاولاد هذه مو الفروندوند. الفروندوند هي مش تعمل نفس العمليه اللي عملتها السورس اتي ايكال 0. سهله على الاخر. لكن الفي دو ا صفر. قد الفروندوند تلقاي طالع كيما هكا. ونرجع الاولاد. لا ريتو كيما هكا. سهله على الاخر. يعني انا كيف نشوف الفروندوند هذه الاكس اف نشوفها كيما هكا نعرف اللي الفيدو ا صفر. لو كان جات الفيدو ا بي راهي الفروندوند تهبط اللوطه الاولاد. دونك سهل على الاخر. ريتو نشوف الفروندوند الا كان عندي y ايكال اف دو اكس نبدا من الفروندوند. الا كان فيدو ا ايكال 0 معناها الا بدات لو موفمون فير لو الفروندوند تبدا الموفمون فير لو. ولا كان الفيدو ا ايكال بي الفروندوند تبدا يعني تهبط اللوطه. تراه نصوروها معنا احسن من هكا شويه. فوالا الاولاد. دونك هنا عندنا y هنا عندي x. هنا نورمالمون نحطها لا لونغور. لكن لونغور طويل ياسر نعملوا كيلكو بوان خاطر ما يهمناش. هنا ديما لي بوان سون اونكور ايموبيل. لوند انطلقت من هنا وقاعده تمشي بالطريف بالطريف. هاك قريت هنا الفروندوند هاك هذه لامدا. هذه 2 لامدا مشينا هذا اكس اف. ودونك نطلعوا الفوق على خاطر لا سورس ا كومونسي لو موفمون فير لو هو. وحنا عندنا لو برانسيب دو بروباغاسيون الاولاد داني برونلمون والا لو برانسيب دو بروباغاسيون دو لوند. قلنا فما دو برانسيب. Chaque point du milieu élastique reproduit le mouvement de la source avec un retard horaire. شوية retard. وفما حاجة على الأولاد هامة جدا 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 أنه la propagation s'effectue avec transport d'énergie sans transport de matière. وردوا بالنا كل بوان تعاود نفس الموفمون اللي عملتها السورس تطلع تهبط وتشد بلاصتها. يعني لو موفمون اللي يقدم يعني il ne se déplace pas. Les points matériels ne se déplacent pas. فهمت؟ le long de la corde. معناها ما يتلمش الكورد. chaque point reproduit le mouvement de la source تطلع وتهبط sur place. يعني les points de la corde ne sont pas entraînés latéralement. Alors petit b
Trouvez à cette date les points de la corde qui ont une élongation y égale à A sur 2. Le احنا خدينا A sur 2 باش السينوس يبدا ظاهر وكهو معناها n'importe quelle valeur موجود ما بين الA والموان زا est valable. Et qui se déplace vers les élongations croissantes. رد بالك راهو كل مرة هنا أماكني يتفنن. مرة يقول لي décroissante ومرة croissante. Donc, il faut que croissante, la vitesse est positive, décroissante, la vitesse est négative. قال vérifier graphiquement le résultat. Donc, بعد نرجع لك الكورب نتاعنا هذيك ونشوفوا est-ce que c'est vrai ou non. يتوافقش هو سي فري مي يوافق ولا ما يوافقش. باهي نمشيو تويكا الاولاد نمشيو ليكواسيون نتاعنا اللي نتاع قبيل ونعوضوا تي بار 0.02 سكوند ونحطوا الاي ايكال ا سور 2. شوفوا الاولاد رجعت ليكواسيون الاولى الاخرى ريتو ا سينوس اوميغا تي موان 2 بي اكس لندا بلس في 2 ا تويكا هو قال لي il a fixé تي 0 ريتها تو التي ما عادش فاريابل شو ولات الفاريابل هي اكس وبيان سور الفي دو ا ايكال 0 خاطر تنجم تكون الفي دو ا ماهيش 0 مش تكون معناها بي انا كتبت بصفه عامه الاولاد يعني هذا الانطلاقه ريتو ا سينوس اوميغا تي موان 2 بي اكس سور لاندا بلس في دو ا هذه ديما اللي توجور فالابل وكل مره شنو يعني il fixe quoi وسي كوا كون فاريابل مقبل il a fixé x le t était variable الكوربه اللي لقيناها سميناها سينوزويد دي طون وتويكا il fixe t 0 لا فاريابل سي x والكوربه اللي لقيناها وصورناها مقبل يعني في البوتي تا تتسمى لا سينوزويد دي اسباس سينوزويد دي اسباس الاولاد والبيريود نتاعها هي لامدا اللي هي لا بيريود سباسيال. دونك نعوضوا الاولاد شاك تيرم بار سا فالور شنو نلقاو فوالا الاولاد عوضنا تي 0 بار 0.02 والفي دو ا بار 0 نعملوا العمليه نلقاو هذه 4 بي لكن 4 بي ونعرفوا لا فونكسيون سينوس اي بيريود والكوسينوس بيريوديك دو بيريود دو كابي تتنحى داكوردو تولي لي الأ هم عوضتها 2 10 بيسونس موان 3 سينوس موان 2 بي اكس. لكن الأولاد ردوا بالنا من حاجة راهي هذيا الاي فالابل وين إلا بالنسبة لإكس انفيريور أو إيكال أ إكس إف كي لو وجناه مقبل إك دو لامدا سوبيريور إيكال أ 0 والأولاد لي بوان اللي موجودين بعد الإكس إف هكا ولا اللي أكبر من إكس إف ريتو مش يكونوا صفر خاطر مقبيل احنا شوفوا الاولاد مو هذوما البوان هذوما كي سون او موفمون لكن اللي عنده اكس اكبر من اكس اف مازالوا يستناو هكما ils sont immobiles ريتو هاك ils sont immobiles معناها y ايكال ا 0. توش مش نعملوا الاولاد مش نمشيو هو قال لي y ايكال ا سور 2 مش نمشيو لاي هذيا ونحطوا ايكال ا سور 2 ونجبدوا مع بعضنا نحاولوا نجبدوا الاكس. ايوه تو الاولاد مش نطولوا بالنا مع بعضنا مشيت لك الايكغيك اللي لقيتها بعد ما عوضت انا التي 0 داكوردو تولي ا سينوس موان دو بي اكس ايكال ا سور 2 عملنا سامبليفيكاسيون بالا هاو كيما تشوفوا الاولاد عملنا سامبليفيكاسيون بار ا قعدت لي ان دومي وتو عاد عوضتو السينوس شكون هو اللي عنده ان دومي اما البي سور 6 والا 5 بي سور 6 دونك اما موان 2 بي اكس سور لامدا ايكال بي سور 6 بلس 2 كابي والا 5 بي سور 6 بلس 2 كابي. شنو هي العمليه كيفاش باش نخرجوا منها تو هذه فما كلمه هو قال لي فير لي زيلونغاسيون كرواسونت. اش معناها الاولاد فير لي زيلونغاسيون كرواسونت؟ فير لي زيلونغاسيون كرواسونت معناها يحب هو لا فيتيس اي بوزيتيف. هاوش قال لي لا فيتيس اللي هو لا ديريفي دو y بارابور ا تي ايتون بوزيتيف. وشوفوا الاولاد تو انا اش عندي هنا انا ما عنديش y en fonction de t عندي y en fonction de x. ريتو ملاحظه صغيره الاولاد راهو وقت اللي لا ديريفي دو y بارابور ا t ولا ديريفي دو y بارابور ا x عندهم ان سينيو كونترير. هامش نقول لكم كيفاش. باهي شوفوا الاولاد تو احنا الاي نتاعنا بصفه عامه نتاع لوند بروغريسيف مو عندها دوبل فاريابل عندها t وعندها الاكس. وقت نعملوا لا ديريفي دو y بارابور ا t مو او ملتيبلي بار اوميغا هواني ولا وديريفي نتاع السينوس يولي كوس تولي لي ا اوميغا كوسينوس انتر بارونتيز يعني هذا الكل كوسينوس هذايا الكل. ولا ديريفي دو y بارابور ا x اخزر وين نشوف الاولاد الفاريابل نتاعي اكس دونك شنو نخزر لهنا شتولي نضرب فاش نضرب في الموان 2 بي سور لامدا هاك ايكال موان 2 بي سور لامدا ا كوسينوس هذا الكل
دونك الديريفي دو y par rapport à t والديريفي دو y par rapport à x ريت عندهم نفس الكوسينوس هنا، لكن واحدة عندها A أوميغا بوزيتيف، يعني المهم A أوميغا بوزيتيف، وهنا ريتش عندها موان دو، يعني عندها 2 بي سور A افيك ان سيني موان. معناها لا ديريفي دو y par rapport à t ولا ديريفي دو y par rapport à x عندهم 2 سينيو كونترير. ريتو يعني إذا حاجتي أنا بالديريفي دو y par rapport à t بوزيتيف، راهي الديريفي دو y par rapport à x نيجاتيف، والعكس بالعكس. باهي احنا اش عندنا اليوم؟ قال لي فير لي زيلونغاسيون كرواسونت، معناها احنا اللوطه هنا ترى نتبعوا مع بعضنا الاولاد. لحظه اوكي، اش قال لي؟ قال لي نحب لا ديريفي دو y بارابور تي بوزيتيف. اش معناها الكلام هذايا؟ معناها انا يلزمني ناخذ لا ديريفي دو y بارابور ا x نيجاتيف. دونك نمشيو نعملوا ديريفي دو y هذه نتاع الفونكسيون هذه، نعمل لها لا ديريفي وناخذها نيجاتيف. شنو نلقى؟ ايوه الولاد بربي هذا سؤال باهي برشا، طولوا بالكم معناها مليح. شوف هو توش حاجته مو عندنا دو زونكل هذوما زوز، اما هو واش ناخذوه؟ هو يحب لا فيتيس بوزيتيف، معناها la dérivée de y par rapport à t positive, ce qui veut dire que la dérivée de y par rapport à x négative. اغزر هنا هاك عملنا هنا la dérivée de y par rapport à x قلنا نيجاتيف، اور فما ديجا ان سينيو موا هنا، والمرسو هذايا مو بوزيتيف، باش تقعد هو نيجاتيف يلزم الكوسينوس بوزيتيف، بما اني عندي سيني موا يلزم هذا بوزيتيف، دونك الكوسينوس هذا لازم يكون بوزيتيف. اور اما هو من لي دو زونغل هذوما اللي يعطيني ان كوسينوس بوزيتيف هو البي سور 6. ريتو دونك ناخذ موان 2 بي اكس سور لامدا ايكال بي سور 6 بلس 2 كا بي، والمهمه نتاعنا وفات ونستخرجوا الاولاد هنا الاكس ونجبدوا الاكس. فوالا شو نلقاو الاكس ايكال à moins، يعني هنا on multiplie par lambda on simplifie par 2 pi، نلقاو moins lambda sur 12 moins k lambda. تويك شنو هو يعني؟ شنو هي الكا؟ نعرفوا الاولاد احنا الاكس نتاعنا ردوا بالنا هنا اكس نتاعنا شفتوا محصوره، داكور، محصوره منين؟ inférieur ou égal à xf و supérieur ou égal à 0. والاكس اف لو وجناها مقبل هي 2 لامدا الاكس اف، داكور، الاكس اف نتاعنا اللي هي 2 لامدا. دونك ونخرجوا نتاع الكا. فوالا الاولاد، دونك نعوض هنا الاكس نتاعي جو سامبليفي بار لامدا، ونهز هذيك الغاديكا تولي لامدا سور 12، داكوردو. شنو نلقى؟ باهي شوفوا الاولاد، ابري افوار سامبليفي بار لامدا ونهز هذا الغادي، وبعد عندي الموان كا ردوا بالكم نقلبوا. المهم قد نلقاو ما بين الموان 2 والموان 2. اش معنى الكلام هذايا؟ معناها الكا عندها لي فالور هذوما موان 2 وعندها موان 1، داكوردو. يعني pour chaque valeur de k الاولاد il y a un x، معناها il y a 2 points اللي عندهم une vitesse، اللي عندهم y égale à a sur 2 avec une vitesse positive. ما علينا الا on fait l'application numérique pour calculer le x. Voilà, lorsque on fait l'application numérique ما تنساوش اللي اللامدا نتاعنا هي 20 سنتيمتر، داكوردو. نلقاو 18.33 سنتيمتر وبعد 38.33 سنتيمتر. باللي ثبتوا بالكدا الاولاد، 18.33 هي لامدا ناقصه تريف، و 38.33 هي 2 لامدا ناقصه شويه. قال لي فيريفي سوسي جرافيكمون. شوف كيف نعملوا طلع على الجراف. ما هو قال لي y يقال ا سور 2 الاولاد، y يقال ا سور 2. باهي شوف هذه ا سور 2 تقريبا، هاون تقريب ا سور 2، هاو نمشوا حيده وحيده الاولاد، داكوردو. y يقال ا سور 2، ردوا بالكم. ها شوف هواني هنا ريتو هذه عندها ا سور 2، هواني يعني الاولاد هذه عندها ا سور 2، داكوردو. الا سور 2 ريت هنا، رد بالك الكورب هذه ديكرواسونت اون فونكسيون دو اكس، معناها البوان هذا راهي طالع الفوق. وقت تلقى الكورب ديكرواسونت يعني لي بوان هذوما الكل عندهم اون فيتيس بوزيتيف، خاطر ما عندكش تي هنا. دونك هواني هنا البوان الاولانيه تقريبا، ريت الولاده لو بوان هواني تقريبا ميرد، هنا البوان هذه، والبوان الاخرى هواني الاولاد هنا البوان الاخرى. دونك
ceci est vérifié graphiquement. D'accord? Ben, on termine par la dernière question. Je te connais la dernière question. Alors, indiquez les lieux des points qui vibrent en phase avec la source A lorsque toute la corde est affectée par l'onde. Je معناها toute la corde est affectée par l'onde. معناها l'onde الأولاد وصلت حتى l'extrémité L. يعني كلهم tous les points vibrent. خاطر مقبل كيف خذينا l'instant T0 l'onde ما وصلتش حتى l'extrémité وصلت jusqu'à XF اللي هي 2 لامدا. داكوردو. Bon, نرجعوا تو لي باش نثبتوا هنا quels sont les lieux des points qui vibrent en phase avec la source. Donc نكتبوا YM. شوفوا الاولاد قاعد نكتب يعني دون فاسون جينيرال خاطر احنا الفي دو ا لقيناها زيرو، اما انت راهو بصفه عامه ديما Y M تساوي ا سينوس اوميغا تي موان 2 بي اكس سو لامدا بلس في دو لا سورس، راهي ديما. اما احنا في الحاله نتاعنا اليوم في دو ا ايكال ا زيرو. دونك ريتو هذه في دو ام بصفه عامه. هو واش قال لي؟ قال لي نحب دلتا في الاولاد، نحب دلتا في يعني لي دو بوان فيبر اون فاز. مثلا في دو ا موان في دو ام مش تكون الاولاد اون فاز معناها دو كابي. داكور هاكش معناها. الور اكوا ديغال في دو ا هي في دو ا، دونك في دو ا موان في دو ام مش تكون 2 بي اكس سور لامدا ايكال 2 كابي. داكوردو هاك في دو ا موان في دو ام في دو ا موان في دو ام، دونك في دو ا موان في دو ا تير والموان بار موان تولي بلوس، دونك 2 بي اكس سور لامدا ايكال 2 كابي. سامبليفي بار 2 كابي اش نلقاو اكس ايكال ك لامدا. Voilà, x égale à k lambda. On va trouver toutes les points qui vibrent en phase lorsque la corde est affectée par l'onde. Toute la corde est affectée par l'onde. ايش معناها الاولاد الكلام هذايا؟ معناها داكوردو يعني الاكس مش تكون inférieur à L وهنا supérieur à 0. علاش؟ خاطر هو قال لي ما تنساوش علاش ما ناخذش L الاولاد، خاطر قال لي l'extrémité de la corde est fixe. حل عليك مليح. داكوردو قال لي l'extrémité de la corde est fixe. معناها ما ناخذش ال inférieur à L وهما ils cherchent les lieux des points qui vibrent en phase avec la source. donc source ما ناخذهاش. et on encadre يا ولاد، on encadre ونجبدوا الكا وعندنا احنا اللامدا اللي هي 20 سنتيمتر. donc on encadre K. voilà الكا on divise par lambda L على lambda L 1 متر واللامدا 0.2 نلقاو 5 وهنا 0. donc الكا مش تكون داكوردو. donc الكا الولاد مش تكون appartenant 1 2 3 et 4. D'accord? Il y a 4 points qui vibrent en face avec la source. الولاد ديما كي العاده نعملوا un petit tableau كيما هكا. شوفوا الولاد un petit tableau ننظموا امورنا. هنا نحطوا الكا وكيما نحبوا الاكس اون سينيال الولاد لونيتي اون متر والا ان سنتيمتر. هنا الكا ايكال 1، هنا 2 اوكي، هنا 3 وهنا 4. ك ايكال 1 معناها لامدا، دونك قلنا اون سنتيمتر سي 20، 2 لامدا 40 بعد 60 و 80. دونك عندنا 4 بوان كي فيبر اون فاز افيك لا سورس. ملاحظه صغيره الاولاد نفس الخدمه كان يقول لكم لي ليو دو بوان كي فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. شتولي دلتا في تولي بي بلس دو كابي اون كوادراتور بي سور 2 بلس دو كابي. معناها هذا هو البرانسيب تقريبا. ليكزرسيس هذا يعني معناها il a englobé الاولاد الكل، معناها الاسئله الصعيبه السهله. وان شاء الله باش يزيدوكم معناها زوز فيديوهات اخرين اللي جايين في جرته معناها هذوما يعني في الاكزرسيس 2 و 3 وفما برشا يعني اسئله يتعاودوا. et vous allez bien consolider vos connaissances و bonne chance وربي معكم. الى اللقاء في